كلام الناس، كلام الناس اللي حطم بزاف الناس، ما بين قولون عصبي وما بين اكتئاب. كون وقفنا غير عن الاكتئاب والقولون العصبي، كاين اللي وقفت حتى لعند الانتحار او طلاق الزوجين. خوتي وخواتاتي، غنعطيكم واحد النصيحة من عندي، اللي انا حتى انا كنت من بين ضحايا كلام الناس، وكنت حتى انا صابني اكتئاب بكلام الناس، ومازال غادي نحكي معكم هذه القصة في القناة ديالي وما غاديش نبخل عليكم. ولكن النصيحة اللي غادي نعطيكم خوتي، هذاك راه غير كلام ورا ظهرنا ماشي في وجهنا، واغلب الناس اللي كيهضروا كيهضروا ورا الظهر، ما كيهضروش في الوجه. وحتى الا عطاتو الوقت او الفرصة يتكلم في وجهي، فانا اللي عطيته الفرصة باش يتكلم، لانني عطيته سري واحد النهار وعطيته مشاكلي وشكيت عليه همي واحد النهار. ماشي بعيدة انه غادي يعايرك بها. انا غادي نحيا غير مرة واحدة، ما غاديش نبقى اسيرة لسان واحد كلامه وقته فارغ. من مسالمه انفسنا هو ان.